أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملئي الأرجاء سحرا ونقا. بالنسبة بقى للملحد، الملحد عاوز بمجرد ما الإنسان يدعو وبما يشاء يجاب. ده لو أب عمل كده هيتقال له أنت كده بوظت الواد. كل ما يقولك على حاجة تجيبها له، أين الحكمة؟ لأن الإنسان لا يصلحه ذلك أصلا. الإنسان لا يصلحه أن يجاب في كل ما يدعو وفي كل ما يرجو. والإنسان يا أيهما لو أجيب في كل ما يدعو هينتهي مفهوم التكليف أصلا. موضوع التكليف بالعبودية لله والإيمان بالغيب، هذا الموضوع هينتهي. ما كل الإنسان ما بيدعو بيجاب. إذن الإيمان بالغيب، الإيمان التكليفي، هيتحول إلى إيمان اضطراري، إيمان إلزامي. أنا مضطر أسلم بالدين غصب عني، لأن كل ما أدعو أجاب. مش هعرف حتى أعاند. لكن ليس هذا هو الإيمان. الإلحاد الشيوعي كان بيقوم على القتل المباشر لأتباع الديانات وتصفية رجال الدين، كما سأوضح في آخر هذه الحلقة. أما الإلحاد الجديد فده حاجة تانية خالص. ده إلحاد بيقوم على السهوكة والمظلومية علشان نستدر العواطف، وعشان الرصيد البنكي يزداد، والباتريون تدخله أموال أكتر وأكتر. Money, money, money is so funny. فأيهما أخطر من وجهة نظرك؟ هل الإلحاد الشيوعي أم الإلحاد الجديد؟ أو أيهما أخطر؟ أيهما أخطر من وجهة نظرك؟ The cancer found its way into your brain. So we pay for your treatments, your oxygen machines. Peter, you that's enough. are a side effect to an evolutionary process that cares little for individual lives. You are a failed experiment in mutation. السلام عليكم. الصبي أيهما ملك السهوكة. ملك السهوكة عمل حلقة بيسخر فيها من التذلل لله عز وجل، مع إنه تذلل طوب الأرض عشان يزود فلوسه في البنك. وتشترط إني أدفع $100,000 $100,000 عشان أقدر أخد جنسيتها، بس لو قدرت أدفعهم هعرف أسافر. أنا معيش المبلغ دوت، مش هعرف أجمعه لوحدي، عشان كده أنا بطلب مساعدتكم. يطلع يتسهوك عشان يلم شوية فلوس، وفي الآخر بيسخر من التذلل لله سبحانه. الحمد لله عملت حلقة ردا على الفيديو بتاعه وبينت فيها أن العبودية لله سبحانه هذه ضرورة فطرية، ضرورة إنسانية. أنت أصلا إلحاديا لن تفهم حتى معنى كلمة إنسان. إنسان دي هذه الكلمة كلمة ميتافيزيقية. وبينت بعض براهين وجود الخالق سبحانه وبعض براهين صدق النبوة. رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. النهاردة بقى حابين نتكلم عن موضوع الدعاء. لماذا قد تتأخر إجابة الدعاء؟ لأن هذا الموضوع محور الحلقة بتاعته، بس أنا أجلت الكلام في هذا الموضوع عشان يكون في فيديو مستقل. الأول بنثبت بالبراهين العقلية صحة الإسلام، وبعد كده بنتكلم عن هذه المسألة، لأن ما ينفعش أكلمك عن الفروع وأنت لا تؤمن بالأصل. أثبت لك أولا صحة الإسلام، وبعديها بنتكلم عن موضوع الدعاء بالآيات والأحاديث من داخل الإسلام. وهنا قد تسألني كيف تحاور ملحدا بالآيات والأحاديث؟ هو أصلا لا يؤمن بالإسلام، لا يؤمن لا بالآيات ولا بالأحاديث. والجواب لأنك سألتني سؤال من داخل المنظومة، فطبيعي إن أنا أجاوبك من نفس هذه المنظومة، من داخل نفس هذه المنظومة. سألتني كيف يجاب الدعاء في الإسلام، وفي ناس مسلمين بيدعوا ولسه الدعاء لم يجب، فطبيعي إن أنا أجاوبك من داخل نفس المنظومة، من داخل الإسلام. فخلونا نبدأ هذه الحلقة المهمة لكل مسلم ولكل ملحد. وفي آخر هذه الحلقة في رسالة مهمة جدا جدا للفانز بتوع أيهما، فتابعوها للآخر. هيا بنا. لا يحصي لساني ثناء عليك، فكل صلاحي منك وإليك. عظيم العطايا مبسوط يديك، تنفق كيف شئت والشر ليس إليك. سبحانك ربي سبحانك. قال الله عز وجل: ادعوني أستجب لكم. وقال أيضا:
وأعدوا، خذ بالأسباب التي يجاب بها الدعاء. فأنت ليه بتركز على الآية الأولى وتنسى الثانية؟ نوح عليه السلام دعا ربه بعد 950 سنة من الدعوة والعمل وتبليغ الرسالة للناس. فالدعاء بيحتاج لأخذ بالأسباب، وقد يحتاج لأعمال إيمانية، وقد يحتاج لإقلاع عن بعض الذنوب. قال تعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. في الحديث الذي رواه الشيخان البخاري ومسلم عن 3 دخلوا إلى غار، فصخرة نزلت من الجبل وسدت عليهم الغار. كل واحد من ال3 بدأ يدعو الله عز وجل بأفضل حاجة كان بيعملها، والصخرة في كل مرة بتنزاح شيئا يسيرا. الأول كان برا جدا بأبيه وأمه، وفضل بإناء اللبن حتى الصباح علشان يشربوا أول ما يصحوا. والتاني انصرف عن الزنا بعد أن تهيأت له الأسباب. والتالت حافظ على أجرة العامل اللي كان شغال عنده ونماها له وأداها له كما هي. فالصخرة مع كل دعوة كانت تنزاح شيئا يسيرا، ومع انتهاء دعاء ال3 الصخرة انزاحت وخرجوا يمشون. فالدعوات العظيمة قد تحتاج لأعمال إيمانية عظيمة. أصل الدعاء ده عبادة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. وفي معاصي بتمنع إجابة الدعاء زي الأكل الحرام، الربا والرشوة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. والمسلم لا يعجل في إجابة الدعاء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، لأن الله سبحانه يجيب الدعاء متى شاء بحكمته. لما دعا موسى وهارون عليهما السلام على فرعون، قال الله عز وجل: قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. مع أن فرعون هلك بعد هذا الدعاء بسنوات. ورؤيا يوسف: إني رأيت 11 كوكبا تحققت بعد 40 سنة تقريبا. ولما إبراهيم عليه السلام دعا ربه أن يبعث نبيا في مكة: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، استجيب هذا الدعاء بعد زمن طويل جدا. فنحن ندعو الله عز وجل والله سبحانه يجيب بحكمته وعلمه. وإجابة الدعاء قد تتأخر حتى نرتقي إيمانيا. قال ابن تيمية رحمه الله: العبد قد تنزل به نازلة فيكون مقصوده في أول أمره طلب حاجته، عايز حاجة معينة أو نفسه يرفع عنه بلاء معين، فيسعى إلى هذا بالدعاء، بيدعي ربنا دايما، فيكون مقصوده في أول أمره حصول هذا المطلوب، نفسه الحاجة دي تحصل. لكن الدعاء يفتح له أبواب الإيمان والقرب من الله والتلذذ بمناجاته، فيكون هذا القرب من الله أحب إليه مما دعا به أولا. فالله سبحانه يسوق عباده بالحاجات الدنيوية إلى المقاصد الدينية. فأنت ادعو كما تحب، لكن واقعا لو حيزت لك الدنيا فإنها لا شيء بجانب الآخرة. فالدعاء مقصوده الأساسي هو التقرب إلى الله سبحانه لعلهم يضرعون. فإجابة الدعاء قد تتأخر لأنك بحاجة إلى مزيد قرب من الله سبحانه، لأنك بعد العطية ستغفل، صح ولا غلط؟ وقد تتأخر إجابة الدعاء عشان تشوف نفسك أنت مقصر في إيه، ما هو الذنب الذي أنت مقيم عليه. وقد يجاب الدعاء في غير ما نرجو، لكن هو ده الخير. عشان كده إحنا في الاستخارة ماذا نقول؟ بنقول: واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني، فلا يعلم الغيب إلا الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يدعو ليس بإثم ولا بقطيعة رحم إلا أعطاه إحدى ثلاث: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يدفع عنه من السوء مثلها. قال روى الحديث: إذا نكثر. قال صلى الله عليه وسلم: الله أكثر. في حاجات كان نفسك فيها وبعد وقت بتحمد ربنا إنها لم تحصل. شوف الأمة الإسلامية أيام التتار، الذي ظنه الناس هلاكا كان أكبر فتح. ابن الأثير بيقول في كتابه الكامل في التاريخ في زمن اجتياح المغول، يقول: كيف أكتب نعي الإسلام والمسلمين، يا ليت أمي لم تلدني. فتخيل دعوات الناس في ذاك الوقت كان شكلها إيه. بعد سنوات أعجب المغول بالإسلام ودخلوا في دين الله أفواجا. النهاردة تركستان والتركمان والقرغيز والأوزبك وأذربيجان والقرم والترك
كل هؤلاء من نسل التتر، من أبناء التتر، في دول كاملة أسلمت على أيديهم. فإحنا بننسى أن الله وحده هو الذي يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، يقدر كل شيء بحكمته وعلمه ومشيئته وإرادته وقدرته. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وعشان كده السلف كانوا بيفرحوا بالدعاء اللي بتأخر إجابته أكتر من فرحهم بالدعاء اللي بيجاب. بس خلي بالك، لازم تعلم أن الله سبحانه يجيب دعاء المضطر ولو كان كافرا. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أظن مفيش حد في الدنيا إلا وجرب دعاء المضطر. أنا على المستوى الشخصي لو وريتك الفرق بين صور الأشعة والله فقط بالدعاء ستعجب. على مستوى أهلي نفس الأمر. هل يخلو بيت من إجابة دعاء مضطر؟ من كام سنة كان في فتاة ملحدة تونسية قالت لي إن أهلها كلهم شيوعيين ملاحدة ولا تفكر في الإسلام ولا في الدين. بعدها بأيام لقيتها بعتلي رسالة تنطق فيها الشهادتين. تعجبت، قلت لها إيه اللي حصل؟ قالت لي حصل حادث ولم يبق بيني وبين الموت إلا الدعاء فدعوت الله سبحانه فأجابني. والعجيب إنها رجعت للإلحاد بعد كم شهر. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. فالله سبحانه يجيبك أيها الإنسان بما يبهرك. في عندنا 150 واقعة صحيحة ثابتة دعا فيها النبي صلى الله عليه وسلم وأجيب في الحال والناس يشهدون. ولما أهل مكة سألوا النبي صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية أراهم القمر شقين حتى رأوا حراء بينهما، القمر انشق. وهذه الواقعة متواترة في أعلى درجات الصحة. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ سورة القمر التي فيها هذه المعجزة، كان يقرأها في الجمع وفي الأعياد علشان الناس لا تنسى هذه المعجزة التي رأوها والتي رآها الكفار وكذبوها وقالوا ده سحر، إحنا سحرنا. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم. وفي حديث متفق على صحته دخل أعرابي والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال هلك المال وجاع العيال ادعوا الله أن يسقينا جفاف شديد. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وليس في السماء قزعة، السماء صافية، فثار سحاب أمثال الجبال في لحظة. ولم ينزل صلى الله عليه وسلم عن منبره حتى رأى الصحابة المطر يتحاضر على لحيته. وناس كتير منكم حضروا دعاء الاستسقاء ورأوا ماذا حصل. فأنت ادعو الله، تضرع إليه سبحانه وداوم على الدعاء وأصلح من نفسك واعلم أنك تدعو قريب مجيب لطيف ودود سبحانه. بالنسبة بقى للملحد، الملحد عاوز بمجرد ما الإنسان يدعو وبما يشاء يجاب. ده لو أب عمل كده هيتقال له أنت كده بوظت الواد. كل ما يقولك على حاجة تجيبها له. أين الحكمة؟ لأن الإنسان لا يصلحه ذلك أصلا. الإنسان لا يصلحه أن يجاب في كل ما يدعو وفي كل ما يرجو. والإنسان يا أيهما لو أجيب في كل ما يدعو هينتهي مفهوم التكليف أصلا. موضوع التكليف بالعبودية لله والإيمان بالغيب هذا الموضوع هينتهي. ما كل الإنسان ما بيدعو بيجاب. إذن الإيمان بالغيب، الإيمان التكليفي هيتحول إلى إيمان اضطراري، إيمان إلزامي. أنا مضطر أسلم بالدين غصب عني لأن كل ما أدعو أجاب، مش هعرف حتى أعاند. لكن ليس هذا هو الإيمان. الإيمان مش كده. الإيمان هو إيمان بالغيب يحتاج إلى إعمال عقلك فيما بين يديك من أدلة وحجج وبراهين، فهو إيمان تكليفي ولذلك يترتب عليه ثواب وعقاب. والإيمان بالغيب فيه بعض الشبهات علشان الناس اللي عاوزة تعاند واللي حابة تعيش حياتها بالطول والعرض تلسع براحتها. ما هو تكليف. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. ففي ناس حابين فتنة الحياة، فهيلاقوا من المتشابهات اللي هيخليهم مكملين. لكن برحمة الله أن المتشابهات كلها في الفروع، زي الشبهات اللي بيعرضها الملاحدة، وكلها بحمد الله تم الرد عليها، لكن أهي بتسلي من أراد فتنة الدنيا. أما أدلة صحة الدين وأدلة صدق الرسالة فهي برحمة الله محكمات، هن أم الكتاب. المهم فالإيمان الذي يريده الملحد اللي هو مجرد ما أدعو أجاب وبما أشاء، فهذا لن يكون إيمانا، ده هيكون إيمان اضطراري، إيمان إلزامي، لا يبقى معه من مفهوم الإيمان شيء. ده الأعجب من كده بقى أن الإنسان لو كلما دعا أجيب، زي ما أيهما بيقول المفروض إن ده يحصل، لو أن هذا الموضوع حصل لانتهت الدنيا وانتهى السعي الإنساني وانتهت الحضارة. هتعب ليه؟ أو هدرس ليه؟ أو هشتغل ليه؟ أو هطلع أصلا من بيتي ليه؟ طالما كلما دعوت أجاب، الدنيا كلها هتقف. عرفت الآن أن تصورك غير منطقي بالمرة، ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، الدنيا كلها هتخرب. فالدعاء يجاب بحكمة الله، ما هواش زرار أدوس عليه ينزل لي اللي أنا عاوزه. لو فكرت وأعملت عقلك والله لما عملت هذه الحلقة أصلا. وفي الأخير وكما قلت في أول هذه الحلقة أن الإلحاد الشيوعي كان بيجبر الناس على الإلحاد، وتم تأسيس رابطة الملحدين العسكرية. الرابطة دي كان أعضائها 3.5 مليون عضو، كانوا بيتربصوا بأي شخص يذهب لمسجد أو كنيسة أو معبد. كان جو مرعب. بحلول سنة 1940 كانت رابطة الملحدين العسكرية قتلت 100 أسقف مسيحي وعشرات الآلاف من رجال الدين وآلاف الرهبان وآلاف الأشخاص ممن يذهبون مجرد الذهاب إلى دور العبادة الخاصة بهم. الإلحاد الشيوعي كان بيحميه أقوى جيش في العالم. في عهد الملحد ستالين كان ممنوع تدريس أي نظرية علمية تثبت أن الإلحاد خطأ. أي نظرية بتكشف الإلحاد ممنوع تدرس، ممنوع. نفسي أشوف وش أيهما وهو بيسمع هذه الحلقة. كان في قانون في الاتحاد السوفيتي السابق اسمه لايسينكويزم. القانون ده بيجرم تدريس أي نظرية علمية تبين إن في مشكلة في الإلحاد. هات لي يا ابني النظرية دي هتفضح الإلحاد، اسلخوا يلا. ده كانوا كمان بيطوعوا النظريات العلمية علشان تتوافق مع الإلحاد. Not even the physical sciences were exempted from serving a primarily ideological purpose during the 30-year reign of Lysenkoism over Soviet biology and agronomy. في الاتحاد السوفيتي السابق أي حد كان بيدرس قوانين مندل للوراثة، إعدام فورا يا باشا، إعدام. قوانين مندل للوراثة بتثبت أن الصفات المكتسبة لا تورث. يعني لو أنا لعبت رياضة ابني مش هيكون رياضي، مش شرط. فالصفات المكتسبة لا تورث. لكن هذا الموضوع يعيق نظرية التطور، فتم تجريم تدريس قوانين مندل للوراثة. الورق ورقنا والسلخانة مفتوحة. في 6 أغسطس من عام 1940 تم إعدام أكبر عالم وراثة في العالم في ذلك الوقت تقريبا. تم إعدام نيكولاي فافيلوف بأمر من الملحد ستالين. مؤخرا تم إطلاق اسم فافيلوف على أحد الكويكبات المكتشفة حديثا. بعد إيه يا كابتن؟ So in 1940, the leading Soviet geneticist Nikolai Vavilov was arrested. Lysenko took up his post as the director of the Institute of Genetics. In 1941, Vavilov was put through a sham trial and found guilty of sabotage. عمرك سمعت عن حد اتكلم عن نيكولاي فافيلوف؟ عمر حد في الإعلام أو مواقع التواصل أو بين الملحدين اتكلم عن نيكولاي فافيلوف؟ عرفتوا إلى أي مدى إحنا مقصرين؟ إحنا مقصرين جدا
في كشف الإلحاد. والله مقصرين جدا. في عهد الملحد بول بوت كان بيتم ترصد أي شخص بيرتدي نظارة سميكة خوفا من أن يكون مثقف. بول بوت قتل ربع شعبه عشان ينشر الإلحاد. الكلام ده حصل بس في سبعينيات القرن الماضي، يعني لسه من كام سنة. بول بوت مجرد بس ما تكتب اسمه على مواقع البحث هتلاقي جبال من الجماجم حرفيا. الجماجم اللي كانت معروضة في الشوارع في كمبوديا كانت أكتر من الناس اللي ماشية على رجليها. Pol Pot. Pot's totalitarian dictatorship committed one of the worst genocides in history, killing 25% of Cambodia's 8 million people in just 4 years. سمعتوا حد يتكلم عن هذه الأمور في الإعلام أو على مواقع التواصل أو بين الملحدين؟ ما سمعتوش وصعب تسمعوا. إحنا في الإعلام وعلى مواقع التواصل مشغولين بس بالرد على كم شبهة بينشرها الملحدين، وإحنا عمالين نرد عليها وما احناش واخدين بالنا من طبيعة الإلحاد المرعبة. لازم يكون عندنا وعي دعوي، لازم نشتغل على نفسنا كويس. أيهما وصل للشباب والبنات الصغيرة أندر إيج بالسهوكة والمظلومية وأنا منتهض، عرف يلعب على وتر استدرار العواطف. المشكلة الآن اللي فعلا أنا شايفها مشكلة، إن إحنا مش عارفين نوصل للولاد والبنات الصغيرين دول، مش عارفين نوصل لهم. اللغة بتاعتنا مش واصلة بالصورة المطلوبة. المنتج بتاعنا وطريقة العرض نفسها لا تصل لهذه الفئة إلا قليلة. فلازم أنت يلي كنت من الفانز بتوع أيهما واكتشفت عملية النصب اللي أنت تعرضت ليها واكتشفت الخديعة اللي أنت كنت واقع فيها، لازم تشتغل على نفسك. لازم تبدأ تطور مهاراتك علشان توصل للناس دي، تاخد المحتوى الفكري بتاعنا وتوصله للناس دي باللغة بتاعتهم، باللغة اللي هم هيفهموها. انت احسن مني في كده، انت اسرع مني في الوصول اليهم، هيفهموك بسرعة. الناس دول كتير، فلازم تستعين بالله عز وجل على مشروع دعوة إلى الله سبحانه وحده. تستعين بالله في إنقاذ الأولاد والبنات الصغيرين دول. الحلقة اللي فاتت تعليقات وصلتني، أنا فطرت رمضان السنة دي علشان أيهما، أعوض الصيام ده إزاي؟ ناس كتير تايهة، بس الشريحة اللي بتوصل لنا قليلة، الشريحة اللي واصلة إلينا قليلة. الشريحة الأكبر إن شاء الله أنت تصل لها، فاشتغل على ده. تخيل لو واحد رجع إلى الله عز وجل على يديك. تخيل لو بنت كانت خلاص هتهج من بيت أهلها ورجعت إلى الله سبحانه على يديك. فرسالتي إليك، طور نفسك في العلم الشرعي، طور نفسك في الدعوة إلى الله سبحانه، طور نفسك في الاستدلال على صحة الإسلام، طور نفسك في الرد على الشبهات، طور نفسك في المونتاج. اسمع دورة تحصين العقل المسلم، اسمعها كويس، لخص الأفكار اللي فيها واعرضها في حلقات بأسلوب كويس يوصل للناس دي. رابط هذه الدورة في تاني رابط في وصف الفيديو. واعلم ان انت لو استعنت بالله عز وجل وسعيت إلى الله بخطوة في الدعوة إلى سبيله، والله هتلاقي توفيق عجيب. اسألني أنا، لو اهتدى إنسان واحد بس على يديك هتعمل تغيير جذري في الأمة، في العالم. إنسان واحد بس. لو أحييت نفسا واحدة فقد أحييت العالم. أجيال وأجيال جاية من هذه النفس، أنت أحييتها. أنت عارف إن أيهما بيحرض البنات إنها تهج من بيوتها، بيحرضهم علنا على كده. بيطالب بتقنين الدعارة، تقنين الدعارة. ليه؟ علشان نحل مشكلة التحرش. يعني عشان في تحرش نقوم نتاجر بالنساء. احنا اسفين يا ست، الولد ده اتحرش بيكي، احنا عندنا الحل. ايه هو الحل يا ابني؟ يرتكب معاك الفاحشة زي ما أيهما بيقول. دي حلول أيهما، فده كلام خطير، ده فكر خطر، فكر بيدمر بيوت وأسر ومجتمعات. فأنت ابن نفسك واستعن بالله وابدأ في مشروع دعوة إلى الله سبحانه، وحافظ على ورد من القرآن الكريم يوميا بتدبر علشان تكون أقوى، وحافظ على الصلاة على وقتها لا يشغلك عنها شيء، وكل ليلة ادعو الله أن توفق
لمشروع دعوة إلى سبيله. ادعوا بتضرع. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وفقنا الله وإياكم. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.